أدهم حبيبي، انت اليوم غريب كتير، وانا بالمرة مش فاهمة شو بصير معك. لا انا عادي جدا، انت اللي بتتوهمي. اشربي عصيرك، اشربيه وروقي. مبين هاي الليلة ليلة حظي، خليني استمتع قد ما اقدر. ليليان هذا العصير زاكي كتير كتير، اشربي اشربي، وانا كمان هيني بدي اشرب. لا ولو معقول تشرب لحالك؟ اكيد انا اللي رح اشربك. ليليان اوعي، شو بتعملي؟ كبيتي كل العصير علي. اوف ما اتقل دمك، يعني انتبه وانت بتشرب. طيب انا شو دخلني؟ ما هو انت اللي شرب. اسكت خلص تصدعنيش، بكفيني اللي انا فيه. طبعا ولا على باله، مبسوط وبضحك السيد. انتبهي كمان مرة وقعتي العصير. ليليان حبيبتي شو مالك؟ شو صاير لك؟ انت مش على بعضك بالمرة. واضح جدا مدى الحب اللي بينكم، وهس كمان راح يصير اوضح. استني لما اكشف كذبك يا ليليان. لو سمحتي بدي بنت من اياهم تعمل حالها صديقة لواحد من الموجودين، يعني اذا معك رقم تليفون. لا رقم تليفون ولا اشي، هاي البنت اللي باول طاولة اذا بدك بحكي لك معها. ماشي، اسمعي بالضبط شو بدي منها. رامي حبيبي شو رأيك خلينا نوقف علشان كل الناس يشوفوا حبنا. شو رأيك رامي؟ شو رأيك؟ يعني احنا عن جد عن جد بنحب بعض؟ ايه طبعا، بعدك مش عارف؟ يلا يلا قوم وقف. ابصر شو صار لها مسكينة ليليان، حسيتها انجنت. مرحبا حبوبة، مش احنا اتفقنا نلتقي سوا هون؟ صار لي ساعة بستناك، ليش ما اجيت؟ أنا حبوبك؟ أنا وأنت؟ أنت متأكدة؟ أيوة أيوة تذكرت، أنا وأنت. يلا يلا نروح، يلا يلا حبيبي خلينا نروح على بيتك. يلا رامي وين رايح؟ رامي ارجع لهون. اوف يا الله، اوف منه اوف. شوفي شو صار، كأنه حبيبك تركك وراح مع وحدة، على أساس إنكم بتحبوا بعضكم كتير، لا ما هو واضح يا ليلي. وأنا المجنونة فكرت إنه بحبني وإنه رح نصير أحلى couple بالدنيا أنا وياه. ليش هيك؟ ليش هيك يا ربي؟ ليش هيك؟ هاي بس لأني جيعانة ما أكلتش من الصبح. خذي هاي التفاحة ولا تعمليها تاني مرة وتضلي جوعانة طول النهار. شكرا شكرا أستاذ أدهم، شكرا. ليليان، ليليان انت منيحة؟ كنك بتتوجعي؟ خليني اعطيك دواء المسكن. طيب ليش يا ليليان؟ أنا شو عملت لك؟ بإيش أذيتك تا منك مزعوجة مني؟ أنا لأني بحب. أنت بتعرف منيح ليش، وما في داعي أضل أشرح لك. أنت أصلا كان لازم تصدقني وتدافع عني قدام المدير. هو صح أنا متعاطف معك وحابب إنك ما تضلي زعلانة من اللي صار، لكن ليش أنا لازم أصدقك؟ شو هو اللي بيجبرني أصدقك؟ أنت المكان ما فيه إلا كرستين، معلش إذا قعدت جنبك ليليان. أنا راح أساعدك بالتدريب يا ليليان. أستاذ أدهم. ليش يحبها هي مش أنا؟ ليش؟ إن شاء الله تموت هنادي وتريح منها. آه يا ليليان، ما عرفت إنك بتغاري لهالدرجة. منيح إنها أجت هنادي علشان أكتشف حبك وغيرتك. أكثر إشي حبيته بليليان هو انفعالها السريع وحلها للأمور بطريقتها. لو كانت سألتني شو بتكنلك هنادي كان حكيت لها وريحت بالها. بس لو تعرف إنها هنادي أختي، أخ بس لو تعرف يا ليليان.